نايم. هذا هم نايم، هذا هم نايم، كلهم نايمين بعد، بس هذا مو نايم، لا هذا ما نايم. شوفوا هذا هم نايم، هذا هم نايم، كلهم نايمين. هذا هم نايم، شوفوا بس اكو واحد هنا مو نايم، جاي يزرع، متونس، يغني، كل شيء okay. باقي الاشخاص نايمين. هيك الزراعة، ماكو خوف، لا تخافون. يوم الاول ان شاء الله توصلون تحاليل، يوم الثاني والثالث يعني يومين زراعة، يوم الرابع تغسيل، علاج بلازمه. صح النوم؟ تو قعدت؟ كنت نايم انت؟ لا تقول لا. شوي شوي. شلونك؟ شلون صحتك؟ الله يخليك. اكو الم؟ لا ماكو الم. كنت نايم؟ لا تقول مو نايم، قول نايم. شوي نمت انا مو الحمد لله، الحمد لله سلامتك. الله يسلمك. مو محتاج شيء؟ الله يسلمك. شاي عراقي موجود على تريد. الله يسلمك.